على منهج علمي، وأولى خطوة منهجي هو استقراء اللغة الصحيحة شعرا ونثرا، لكنه يدرك خطورة اللحن في اللغة ودخول مفردات غريبة عليها لاختلاط العرب بالأعاجم، وهو أحدهم، فكان عليه أن يستقرئ اللغة من بطون أمهاتها حيث البادية. كتاب سيبويه وهو أول كتاب في النحو، لم يسبقه كتاب آخر، وإن كان قيل إن عيسى بن عمر وضع كتابين في النحو اسمهما والجامع، ولكن ابن الأنباري يقول هذان الكتابان لم نرهما ولم نر أحدا رآهما، لكن الكتاب الذي عرف لنا وبقي في النحو حتى الآن هو الكتاب لسيبويه، واسمه الكتاب. الكتاب ألف في القرن الثاني الهجري أي الثامن الميلادي، ومكانته في تاريخ الثقافة العربية تعادل كتاب بانيني في الهند في تاريخ علوم اللغة عند الهنود، تعادل كتاب ديونيسوس ثيراكس عند اليونان. سيبويه لم يصنع الكتاب من العدم. كتاب سيبويه فيه نحو 1000 رأس العلماء تتلمذ عليهم أو أخذ عنهم. وعلى سبيل المثال الخليل بن أحمد وأستاذ سيبويه روى عنه ما يزيد عن 500 موضع في الكتاب. لو جمعنا هذه الأقوال ودرسناها سنجد أنه له جزء كبير من الكتاب. وكذلك يونس بن حبيب رجع إليه في 200 مرة، فهو يمثل كل المرحلة السابقة عليه بالإضافة، وهذا هو الأهم، هو ما أضافه هو. كتاب سيبويه ليس كتابا في النحو التعليمي، يعني هذا الكتاب لا يصلح لتعليم النحو العربي، هذا كتاب في نظرية النحو العربي، يعني وضع فيه سيبويه نظرية الدراسة النحوية للنص العربي. ولذلك كان أساس تعليم أخصائيين في النحو العربي على مدى عدة قرون في منطقة واسعة من العالم. سيبويه كان في عصره متطور للغاية ومتقدم للغاية، وكان رائد من رواد الفكر بصفة عامة والنحو بصفة خاصة. وأرجو ألا أكون صادما، لكن أنا بقول أن قواعد اللغة العربية في حاجة إلى ثورة حقيقية وشجاعة حقيقية، لأنه إذا أردنا أن طاقات الفكر العربي وطاقات العقول العربية اللي هي موجودة ومبدعة وعظيمة جدا جدا، لكن مسجونة في سجن قواعد اللغة، فإذا حبينا أن احنا نطلق هذه الطاقات علينا أن نقوم بثورة كاملة وحقيقية وشجاعة على قواعد اللغة العربية. أعود مرة أخرى وأقول النحو انعكاس للغة، النحو تقعيد للغة التي تستعمل. اللغة التي نتكلم عنها هي اللغة العربية الفصحى، هذا قاعدها. كيف نغير في القواعد؟ نقول نضع طرقا ميسرة لتعليم النحو العربي. المسألة هي كيف نقدم النحو للناس. بعض الناس يتفنن في تقديم نصوص صعبة وغامضة، بعض الناس يصعب هذه القواعد، بعض الناس يشغلون الناس بالقواعد الفرعية ولا يهتمون بالقواعد الأصلية والأساسية. ولو أننا أحسننا تقديم النحو لكان هذا فيه سهولة في معرفة اللغة وتيسير للغة أن يعرفها الناس، وهذا ما يسعى إليه المختصون في دراسة اللغة العربية، أن يقدموا قوانين أساسية للغة ولا تخلو لغة من أي قوانين. ما فيش لغة في العالم تخلو من القوانين، وكذلك اللغة العربية ينطبق عليها ما ينطبق على هذه اللغات. إذن النحو مجرد وسيلة، وهو مثله كما قال التوحيدي بعد ذلك مثل المنطق في الفلسفة، فالمنطق هو نحو العلوم كما أن النحو هو منطق اللغة. فوجد النحو لنفهم المعنى، سواء كان نصا قرآنيا أو أدبيا أو شعريا أو أي نص من نصوصه.
مدرسة البصرة النحوية له تلاميذه الكثيرون، على رأسهم الأخفش الأوسط. يقابلها على الجانب الآخر مدرسة الكوفة التي تزعمها الكسائي. أما مدرسة البصرة فكانت